بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم في هذه الدقائق اليسيرة بحول الله وقوته وفضله ونعمته عن سورة الفلق، المعوذات. هذه السورة المباركة العظيمة تشتمل على كنوز وفوائد وحكم عظيمة. وقبل ما نشرع في الكلام حولها لابد نتكلم عن فضائل هذه السورة وسبب نزولها. أما فضائلها فهي كثيرة، المعوذتين فضائلها كثيرة. أولها كان النبي صلى الله عليه وسلم يستشفي بها من المرض، فكان إذا مرض يقرأ على نفسه بالمعوذتين عليه الصلاة والسلام. والفضيلة الثانية كان إذا أيضا يستشفى بهذه السورة المباركة من السحر ومن شر النفاثات في العقد، واللي يكررها بيقين مع تكرارها تحل هذا المرض. والسحر هو عقد وعزائم ورقى يقولها الساحر تؤثر في القلب وفي البدن. العقد هذه والعزائم هذه هي تؤثر في البدن، وله حقيقة ويأتي أيضا خيال. يخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى. طبعا أهل السنة والجماعة يعتقدون أن السحر له حقيقة، لأنه فعلا يؤثر في البدن، يؤثر في العقل، يؤثر، يمرض، يقتل، يفرق بين المرء والزوجة، سواء صرفا سواء عطفا، له تأثير حقيقة. وبعض الفرق لا زالت تنكر إلى الآن، ويستدلون بقوله في سورة طه: يخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى. فهو خياله حقيقة في نفس الوقت، قد يأتي خيال وقد يأتي حقيقة. فهذه السورة إذا قرأتها وكررتها تفك السحر، من فضائلها. ومن فضائل هذه السورة المباركة أيضا إنها شفاء من الحسد ومن شر حاسد إذا حسد. وإذا ما حسد ما تستعيذ منه، ما تستعيذ إلا من الحاسد إذا حصل منه حسد. والحسد يجي على درجتين. الدرجة الأولى أن يكون حاقد، فيتمنى زوال النعمة عن الغير لتصل إليه. هذه الدرجة الأولى في الأمر الأول. وأيضا بعضهم يصل به إن يتمنى زوال النعمة عن أخيه المسلم ولو لم تصل إليه. وترى بالنسبة للحسد إذا تمكن من القلب ترى بلية البلايا، لا يتراجع صاحبه ولو يؤدي إلى هلكه. شوف الآن يا أخوان، إذا حصل مشاحنات بين الناس ودخل بينهم حسد، دخل بينهم حقد، ترى ما يتراجعون إلا بكل صعوبة. وبعضهم يا أيها الكرام ما يتراجع ولو يؤدي إلى هلاكه. تجد بعضهم قال والله إني ما أصلح معه لو الجمرة زي الجبل، خلاص تمكن منها الحقد والحسد. والأمر الثاني الحسد، حسد تمني اللي هو الغبطة. تتمنى إن هذه النعمة اللي رأيتها على أي إنسان إنها يكون عندك مثلها. لا حسد، وهذا ما يسمى حسد. الحسد هو تمني الزوال، تمني زوال النعمة. الرابعة، طبعا الثالثة الرابعة، قلنا الأولى شفاء من المرض،
الثانية شفاء من السحر، الثالثة شفاء من العين. أيضا من فضائل هذه السورة كان الرسول عليه الصلاة والسلام يقرأها في الركعة الأخيرة من الوتر، يقرأ المعوذات الثلاث: قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. وكان أيضا يقرأها بعد كل صلاة، ليقرأها بعد كل صلاة تحصين. وأخيرا في فضائلها هذه السورة المباركة والسورة المعوذتين، سورتين هاتين السورتين المعوذتين تدفع الشرور كلها سواء رفعا أو دفعا. الدفع يعني قبل وقوعه، تدفعه قبل وقوعه وترفعه بعد وقوعه، فهي تدفع الشرور كلها هذه السورة المباركة وسورة الناس. بالنسبة لسبب نزولها، سبب نزولها أن النبي صلى الله عليه وسلم سحر، وفيه علماء ينكرون أن النبي صلى الله عليه وسلم سحر. ليش؟ قالوا لأنه معصوم، ولكن نرد عليهم بأمرين: بالحديث الصحيح وسبب نزول هاتين السورتين. سبب نزولها من القرآن ومن السنة. الآن نرد عليهم ليش يقولون. طيب هم إيش الشبهة اللي عندهم في أنهم ينفون أن يكون الرسول سحر؟ قالوا لأنه معصوم. هو معصوم في موضع الرسالة، في موضوع الوحي، إن هو إلا وحي يوحى، فهو موضوع عقله قلبه الرسالة، هذا معصوم. النبي لا يكذب، لا يخون، لا يأتي الفواحش. شوف نبينا عليه الصلاة والسلام لما كان يرعى في مكة قبل البعثة محفوظ، قال للراعي اللي كان يرعى معه الغنم، قال: احفظ غنمي حتى أرجع، أريد أن أذهب مع هؤلاء الفتية أسمر معهم. بنفس الكلام هذا ذكر ابن كثير. فذهب عليه الصلاة والسلام وهم تعرفون يطبقون بهذا الطبول هذه، أول ما بدأوا أغمي عليه. حفظ الله سمعه وبصره، حفظ من الله، توفيق، ما سمعهم. قال: وما صحي إلا لما شرقت الشمس، حفظها الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم يعني تجري عليه إيش؟ أحكام البشرية، لأنه بشر، يعتريه ما يعتري البشر، يمرض، يجوع، يسحر، الأشياء هذه تحصل له. أما موضوع الرسالة، موضوع الوحي، هذا معصوم لا خلاف فيه. ولذلك سحر عليه الصلاة والسلام. ولما سحر رأى في المنام، في البداية هو كان يرى كيف كان سحره. قال: كان يرى أنه يأتي أهله وما يأتيهم، ويخيل إليه أنه يفعل الشيء وما يفعله. فسبحان الله أيها الكرام، رأى في المنام ملكان، واحد عند رجله واحد عند رأسه. قالوا: ما له؟ قالوا: طب يعني سحر. قالوا: من طب؟ قال: لبيد بن الأعصم اليهودي. هذا اليهود شياطين في كل زمان ومكان. فسبحان الله، قال: من طب؟ قال: لبيد بن الأعصم سحره في مشط ومشاطة. طبعا كان خادم النبي صلى الله عليه وسلم عنده خادم يهودي صغير، وكان اليهود لا زالوا بالغلام هذا لا زالوا به حتى جاب الشعر، شيء من شعر رأسه وشيء من المشط، وسحر في المشط والمشاطة. ووضع حدد له المكان السحر فين هو. قالوا: في بير ذروان، بير معروفة في المدينة، ووصف ماءها بأنه مثل نقاعة الحنة. تعرفون الحنة لما يصب عليه ماء يصبح ماء لونه أخضر، الماء يعني لونه أخضر. ووضع في طي البير. طي البير معروف أنها ما فيه الآن زي الصبات وهذه الأشياء، معروف أنها من حجر. فوضع في طي البير، وأدور له وين تدور له في المكان هذا، لكن الله سبحانه وتعالى أخبره في المكان. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. نزل عليه الوحي وأرسل علي. قالوا: يا رسول الله ألا تخبر الناس، يعني تطلع على المنبر وتقول فلان فلان؟ قال: لا أحب أن أحدث بين الناس شر، أما أنا فقد شفاني الله.
وهذا الرجل يتولى الله أمره. وسبحان الله أيها الكرام، نزلت هاتين السورتين المعوذتين في هذا الموضوع. وبالنسبة للذين يقولون أنه قلنا نعم هو بشر لكنه معصوم من ناحية الرسالة. أما موضوع أنه يمرض، يسحر، يجوع، يذهب للأسواق، هذه الأشياء كلها الأشياء البشرية تجري عليه زي ما يجري على البشر، لأنه بشر. ويبين الله سبحانه وتعالى إن المعصوم من عصمه الله. طبعا شوفوا يا جماعة، حتى الناس والله سبحان الله الآن إذا رأوا إنسان مطوع ولا عالم ولا إنسان في خير، أصيب بعين، أصيب، والله يا ابن الحلال كيف الرجل هذا في خير، كيف يحصل له الكلام هذا، كيف؟ إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى امتحنه، وكان فترة قصيرة ترى، ويبين الله لنا أن هذا بشر عليه الصلاة والسلام، وأنه قد يعتريه ما يعتريهم، علشان فيه ترى فيه شبهات حول الكلام هذا، حول إن ما سحروا ينفون طبعا هم الآن اللي يعترض على كلام الله وكلام رسوله. الآن ندخل في السورة. قل أعوذ برب الفلق. أعوذ، أعتصم، ألتجئ، أستعين، أستعيذ برب الفلق. فيها تفسيرين. الفلق التفسير الأول قالوا هو الخلق كله. الفلق هو الخلق كله، كل مخلوق مفلوق، جميع المخلوقات. من هو ربها؟ أعوذ برب المخلوقات، خيرها وشرها، اللي خلقها، اللي في خير واللي في شر. فأنت تستعيذ بإيش؟ بصفة الله سبحانه وتعالى اللي خلق المخلوقات كلها. الدرجة الثانية ابن عباس رضي الله عنه قال الفلق هو الصبح. وليش خص الصبح بالذات؟ لأن من قدر يفلق النور والصبح من الظلمة، لأنه ما ينفلق الصبح إلا بعد ما يشتد الظلام، آخر درجات اشتداد الظلام ينفلق الصبح اللي هو الفجر الصادق. واللي فلق الظلمة النور من الظلمة قادر يخرج هذا الإنسان من الظلمات إلى النور، خرج من الشر إلى الخير ويعافيه. فإن تستعيذ باستعاذة عظيمة. طبعا فالق الإصباح، فلق البحر لموسى، وترى الفلق ما هو بس الصبح، فالق الحب والنوى، النبات هذا القوت، البهائم والبشر كلها الله اللي فلقها. فالق الحب والنوى، الأرزاق هو اللي فلقها، فالق النور، فالق. فهذه استعاذة عظيمة من شر ما خلق. طبعا من شر ما خلق تشمل كل شيء خلقه الله من الشرور. تستعيذ بالله من الشر العام كله، اللي تعرفه واللي ما تعرفه. تستعيذ بالله من شر إيش؟ هذه الشرور كلها، الجوع، الظلمة، الرياح، السرقان، كل ما شئت الشرور، إيش تعد وإيش تخلي. ولذلك أيها الكرام سبحان الله أمرنا الله بالاستعاذة بالشر العام. حتى النبي صلى الله عليه وسلم لما كان في الجحفة في الأبواء مع عقبة بن عامر قال كان ليلة شديدة الظلمة حتى قبل المغرب، أحيانا مع السحب يظلم الليل قبل ما إيش؟ قبل ما تغرب الشمس. قال ليلة شديدة الظلام ورياح شديدة. قال فقرأ بالمعوذات وقال ما تعوذ المتعوذون بمثلها. السورتين هاتين العظيمتين ما تعوذ المتعوذون بمثلها. الأمر الآن بعد الشر العام خصص 3 شرور ونقف عندها. 3 شرور بعد الشر العام. أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، هذا شر عام. خص الشرور 3 لعظم خطرها وخفائها على الناس. أولها من شر غاسق إذا وقب. الغاسق هو إذا وقب يعني هو الليل، ووقب معناه إذا دخل، يعني إذا أقبل ودخل. معروفة أن قال احبسوا صبيانكم عند فحمة المغرب
فإنه وقت انتشار الشياطين، وقت انتشار الشياطين مع المغرب. ما تسمعون الشيبان يقول هدات المغرب، وهدات المغرب معروف أنه يجي فيها بلاء مع المغرب، وقت انتشار الشياطين. الله يحمينا وإياكم. فسبحان الله أيها الكرام، أمرنا بالاستعاذة من شرور الليل. استعاذة يعني إحنا نستعيذ بالله من شرور الليل. بعضهم فسر الغاسق إذا وقب بالقمر إذا غاب، وبعضهم فسره وهو صحيح القمر إذا غاب إنه تشتد الظلام، عادة يزيد الظلام مع غياب القمر. وأيضا فسر أيضا الغاسق إذا وقب بالبرد الليل، معروف أن الليل يكون فيه برد. والصحيح إنه من شر ما ينطوي عليه الليل من الشرور، سواء السباع، الدواب، هذه الثعابين، الأشياء هذه، السرقان. معروف أن الليل يغطي شرور كثيرة، شرور كثيرة. فأنت تستعيذ بالله من شر ما ينطوي عليه هذا الليل من الشرور، وهي مهمة. بعدها من شر حاسد، ومن شر النفاثات في العقد. النفاثات في التفسير أنهن النساء السواحر. ابن تيمية عليه رحمة الله فسر النفاثات هنا النفوس الخبيثة. كلامه صحيح، لكن المفسرين كلهم يقولون أنها النساء، عامة المفسرين. طيب ليش خص النساء؟ خص النساء لأن أكثر ما يكون السحر في النساء، وأكثر ما يكون الحسد في الرجال. بالنسبة للنساء أكثر من يذهب للسحرة نساء، وأكثر السحرة في السحرة، مع أن السحر قد يكون في الرجال ترى، لكن أكثر شيء في النساء، وأكثر من يذهب إليه النساء. ليش؟ لأنهن ضعيفات في البدن، ما تستطيع تقاوم، وفي نفس الوقت ضعيفات أحيانا في الدين، ونقص في العقل. طبعا لما يقول في الحديث أن المرأة ناقصة عقل ودين، هذا نقص كمال، نقص كمال. لأن في رجل اختلف مع المرأة في البيت، ويصدر قرار وهي تصدر قرار. قال يا بنت الحلال ما يصلح رجالين في بيت، لابد يكون واحد مرأة واحد رجال. أنا أقول وأنت تجي تقول نكون رجالين، لابد يكون واحد مرأة واحد رجال. فالمرأة أصلا خلقت، ليش هي ناقصة عقل ودين؟ لأنها خلقت لمهمة، والنقص هذا فيها كمال. ليش؟ لأنها خلقت لتربية الولد، فلا بتكون عاطفتها أقوى من عقلها. والمرأة تحصلها ذكية وتأخذ في الجامعة الأولى وممكن تجيب لك شهادات، لكن من ناحية العقلية الرجل أقوى منها بالعقل، وهي تغلب عاطفتها على عقلها. ولهذا إذا استعطفت كذا وبكى قدام أحد كذا ترى ممكن تطلع معهم فلوس تعطيه، هي عاطفية. ليش؟ لأنها خلقت لوظيفة، وظيفتها تربية الأولاد في البيت، لا بد يكون عندها عاطفة. والرجل عنده يغلب عقله، فلهذا تجد أحيانا الأولاد كلهم يهربون منه الأب، وإذا عندهم مشكلة يروحون للأم لأن عندها عاطفة. ومن هنا يعني النقص في المرأة، ولهذا غالبا يكون السحر في النساء بالسبب هذا، ضعف البدن، ضعف العقل في عواقب الأمور. لهذا هي تحاول تنتقم، ما تتحمل، طلقني طلقني طلقني، وإذا طلقها بدأت تبكي، ليش طلقتني وليش؟ هي كذا ضعيفة، خلقها الله ضعيفة. وعلى كل حال السحر كما سمعتم هو عقد وعزائم ورقى، تؤثر في القلب وتؤثر في البدن، تمرض وتقتل، وتفرق بين المرء وزوجه، وقد يكون فيها صرف وقد يكون فيها عطف. يعني الرجل، يعني سبحان الله يا اخوان، الخدم، شوفوا النبي صلى الله عليه وسلم اللي جلب الشعر وجاب المشط هو الخادم.
لا زالوا وهو صغير في السن ولا زالوا بكذا لين جاب لهم الأشياء هذه. امرأة هي وزوجها سحروا أكثر من 12 سنة، ومع القراءة تكلم الجان وقال السحر في الطراحة، لأن الخادمة دخلت وحطت السحر داخل البلاء هذا، وتعالك تشوف عذبتهم عذاب لا يعلمه إلا الله 10 سنوات في الحدود هذه، وهم على إيش المصيبة هذه. ومن هنا الله يرحم شبابنا كان يقولون ما من نزيل سعة، صدقوا هذا الخدم ما من بخير، حتى لو كانوا يخدمونك لا بد يجيبون لك إيش، لأن أحيانا التعامل معهم السيء يحملهم على الحقد ويحملهم على الحسد، وقد يجيب لك مصيبة ويجيب لك شرور كثيرة. فهذه السورة إذا كررتها كثير تحميك من السحر. وآخر شيء الحسد، تمني زوال النعمة عن الغير على درجتين. الحسد على درجتين، نفس خبيثة، وهذه النفس اللي إذا خرجت منها تكون قاتلة العين. الدرجة الثانية حسد إعجاب، عين معجبة، تشوف الشيء كذا ويعجب به بس ما يسمي، ما يذكر الله، ما يقول ما شاء الله. فهذه العين المعجبة ممرضة، والعين الحاقدة الحاسدة هذه قاتلة تقتل. ما قال إن العين تدخل الجمل في القدر والرجل تدخله فين؟ في القبر. الحديث الجمل في القدر يعني إنه خلاص، والرجال على القبر. أسأل الله يحمانا يا أخوان. إذن بالنسبة للحسد، الحسد في قصة سهل بن حنيف. سهل بن حنيف رضي الله عنه من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وكان معه في غزوة، ولما خرجوا في الغزوة مروا على غدير، اللي قد لحق أيام زمان في الغدران في الطرق وكذا يعرف الكلام هذا. فمروا على الغدير وكان يوم حر، نزل سهل بن حنيف ومعه مجموعة يسبحون في الغدير هذا. وسهل بن حنيف كان جلده أبيض، جسده أبيض، فمر عليه رجل ولاحظ فعلا أن جلده ما قال ولا جلد مخبأة، ولا جلد إيش مخبأة، يعني ولا جلد امرأة ما تطلع من البيت. تعرفون الحريم اللي ما يطلعون ما يشوفون الشمس يجي فيهم بياض. فهذه المسكين هذا مر على الصحابي هذا قال هو ولا جلد مخبأة، فلبد في الغدير. حملوه إلى النبي صلى الله عليه وسلم قدوا جنازة، يعني إلا ما شاء الله، هذه عين معجبة. فقالوا ما لك؟ قال يا رسول الله اسمع. قال سمعت أحد يقول شيء، أي واحد في أي مجلس يذكر عنك، ترى أحيانا في الإنسان عنده حسد ولا شيء يتذكر في أي مجلس واحد بدأ يقول له والله عندك كذا، يذكر عندك نعمة كذا وما يسمي عليها. فقال أحد ذكر شيء، قالوا فلان قال ولا جلد مخبأ. قال هي إذا رأى أحدكم من أخيه شيء فليبرك عليه. ليش يسمي وليش يقول بسم الله ما شاء الله؟ لأن الحسد يخرج من اللسان، هو تعريفه هو سم اللسان، سم اللسان يخرج بدون ذكر. أنت إذا قلت الله يا هذا ما شاء الله، إذا قلت حصنته. إذا خرجت السم هذا إذا خرج من اللسان مع الذكر ما يضر. إذا خرج هذا الكلام من اللسان بدون ما يسمي ولا يذكر يصبح زي السهم، يقتل أو يمرض، يقتل أو يمرض. يعني في واحد في البوكلينات هذه يسمونها البمبات هذه، وما قالوا عندي عمارة هنا أبغاكم تجيبون لي كذا، قالوا والله ما نجيك إلا ما تجي ما تجي. قال خلاص كيفكم، والله جلس الباب كذا معلق، وقفه حرك شغل ما في فايدة. بعضهم نفسها قوية ترى يتحكم فيها قوية وقاتلة، وقد تعطل لك، تعطل الجسد، تمرضه،
تقتل. المهم أسأل الله يحمينا وإياكم. الإنسان قد يحسد نفسه، يعني ترى لا تروح بعيد، أنت نفسك ترى قد تحسد نفسك. مثلا تتجرد ملابس كذا وتطالع في جسمك كذا وما تقول بسم الله ما شاء الله، تعين نفسك. قد بعض النفس نفسه قوية ترى وما يشعر. وقد يعين حتى الأعمى اللي ما يبصر ترى يعين، لأنه بالوصف يعين بالوصف. ففيه واحد جيء به، هو معروف الأعمى هذا إنه أحدى بوحده، فجاب واحد صديق له كذا أشغله كذا وهو يبتعد عنه علشان يكون ما يلاحظه. المهم قال له فين هو؟ قال شفته في المكان الفلان. قال نعم المكان الفلاني. المهم وصف له، قال أوه شفته من هنا. فعان هذا اللي جابه. ولذلك ومن شر حاسد إذا حسد. شفت السورة المباركة هذه يا جماعة تحمينا من الشرور كلها، اللي نعرفها واللي ما نعرفها. باقي واحد من الشرور إن شاء الله، طبعا الأسبوع القادم إجازة شكل ما فيه، لكن اللي بعده إذا كان لنا الأسبوع الثاني فيه يوم واحد من الأربعاء ما فيه كلمة إن شاء الله. إذا كانت وافقت الأسبوع الثاني فهو شكله يوافق الإجازة، ونتكلم عن سورة الناس، وهي مهمة السورة دي إن شاء الله إذا أحيانا الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم الذي يرى مكاننا يسمع كلامنا لا يخفى عليه شيء من أمرنا، إن الله يجعلنا وإياكم من المرحومين ومن المقبولين ومن المخلصين ومن الحامدين ومن الشاكرين الذاكرين الصوامين القوامين. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تهب لنا رحمة من عندك ترفع عنا وعن المسلمين كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. نسألك بلا إله إلا الله تكفينا بها كل شر وكل بلاء وكل فتنة. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.